شقة عمرها 7 سنين للبيع. منظر كتير مميز، صوب خضار وصوب البحر ما بيتسكر عليه. البناية معمرة بفخامة، الشارع كتير رايق وكله فيلل وقصورة، و prestigious location لهالشقة بمنطقة المونتيفيردي على شارع داليا رقم 2. الشقة مساحتها 240 متر مربع على الطابق الثاني من هالبناية الفخمة بالمونتيفيردي، مؤلفة من 3 غرف نوم، وحدة منهم ماستر وغرفة قعدة منفصلة عن الصالونات. تابع لها 4 بلكونات، 4 مسكرين curtain glass. تدفئة على المازوت، split air condition units بكل البيت، و electric shutters. المطبخ واسع مجهز ب top granite وخزانات خشب سنديان in good condition. تابع لإله غرفة خادمة وحمامة. 240 متر مربع بالمونتيفيردي، منطقة كتير رايقة، شارع كتير فخم، شقة بتتميز بمنظر ما بيتسكر رائع، وتابع لإلها 3 parking، وسعرها 585 ألف دولار.